السلام عليكم. وعليكم السلام. رمضان كريم. اهلين وعليكم ان شاء الله. الاسم بالخير. اسعد حميد. حياك الله. استاذ اسعد، عندنا مجموعة اسئلة، من ضمن هالاسئلة سؤال شوية مو صعب، بس اللي عنده معلومات يقدر يعني. الله كريم بعد. راح نسالك هذا السؤال، اذا ما جاوبت، اذا جاوبت ان شاء الله انا وحظي. واذا ما جاوبت، ها؟ الله كريم، سؤال غير. نسالك سؤال بالخير. ان شاء الله. ما هي الغدد التي مسؤوليتها تقنية الدم وتطهيره في جسم الانسان؟ استاذ صلاح، عيد السؤال. والله انسان. غدد مسؤوليتها تطهير الدم في جسم الانسان. شنو هي هاي؟ شنو اسمها؟ نظافة من الايمان. لا، خطأ. استاذ عيني يقول لك غدد. غده، اكو غدد جسم الانسان. شنو اسم هاي الغدد؟ هي مسؤوليتها تطهير الدم، وظيفة الدم، تحسن الدم. اسم. خطأ، راح نسألك سؤال ثاني. أجاوب. زين، راح نسألك نفس السؤال همين بالجسم، تمام؟ ان شاء الله. بما ان احنا كنا عند اجسام، اكيد نعرف الاجزاء بالجسم. كم عدد الصمامات في القلب؟ القلب مالتنا كم صمام بيه؟ كم صمام كل انسان؟ حسنت، عنده مو صمام؟ عندك قلب؟ اي. كم صمام بيه؟ ايش عندي battery غير قلب؟ هسه كم صمام عندك؟ 17. خطأ. سالفة وايد. حنعطيك خيارات. ما يصير. شنو؟ المشترك لا. غلط. خطأ. يعني خطأ. هسه انت عندك 8؟ غير 10، مو السؤال. انسان هذا. انت محور، انت محور. اعطيك خيارات؟ لا، غير السؤال. حنغير لك السؤال. يصير. زين، كم عدد القلوب التي يمتلكها الاخطبوط؟ هو انت الانسان ما عرفت انه بالاخطبوط.